معكم فيديو جديد، واليوم رجع لكم فيديو شرح كالعادة. واليوم رح نشرح لكم مثل ما شفتوا بصورة الفيديو شلون تطلع عداد الأيام بالتحديث الجديد بماينكرافت الجوال. طبعا مثل ما بتعرفوا بتحديث 1.21 ضافوا هيدا الخاصية اللي كانت دائما موجودة على الجافا وال PC، بس ما كانت موجودة لإلنا على الجوال أو البيدروك. فهلأ ضافوها وراح نعلمكم شلون تستعملوها وتفعلوها من الإعدادات. فقبل ما نبلش الفيديو شباب، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، وبس خلونا هلأ نبلش بالشرح. okay شباب، طبعا اكيد كتير منكم شفتوا فيديوهات انه صرفت 100 يوم 200 يوم بال hardcore او باي عالم. فاذا بدك تسوي نفس الشيء او انت كنت حابب تسوي هذا الشيء على الجوال، صار فيك تسويه هلا بتحديث 1.21. وكل شيء بتحتاج تسويه انه تروح على ال settings وانت بال game تسوي scroll شوي لتحت وتدور على شغلة اسمها show days played على ال world options. طبعا هاي هي حاليا انا مفعلها ومشان هيك عم يطلع لي عداد الايام. طبعا انت لو بتبلش عالم جديد رح تكون هي ال original انه مطفية، فهي شغلتها مثل ال coordinate او الاحداثيات انه لازم لحالك تفعلها. فانا بنصحك تفعل الاثنين، مشان بهي الطريقة هلأ صار فيك تشوف ايامك وتسوي تحديات، تسوي فيديوهات يوتيوب مثلا صرفت 100 يوم بال hardcore وكل الشغلات بتيجي على بالك. وبس هاي هي الطريقة اللي بتطلع فيها عداد الايام. ومثل ما كنتم شايفين هلأ شباب طلع عندي فوق العداد تبع الايام والاحداثيات تبعيتك. فإذا عندكم اي سؤال او ما زبطت معكم او ما لقيتوا هذا الخيار بالاعدادات تبعوتكم، فيكم تحطوها بال comment وان شاء الله انا بحاول رد على كل اللي عم يعلقوا. وبس شباب، هاد كان كل شي بفيديو اليوم. اتمنى يكون عجبكم وفاتكم. اي سؤال مثل ما قلت بالكومنتات حطوه، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. وهلا قبل ما ودعكم او وقف الفيديو، بس حابب اقول انه اخر فترة بالقناة التنزيل صار اقل من مرة بالاسبوع واللي انا كنت معتمده وحتى محطوط بال bio او الشرح تبع القناة. وهذا الشيء لانه هو شغلتين بالحقيقة حابب لكم اياهن، انه انا حاليا عندي مدرسة وهيك فتراكم، وكمان انه الافكار شوي حاسة ما أنا موجودة، وانا ما بحب اني سوي recycle للافكار، اذا فهمتوا قصدي، انه اعيد نفس الفيديو، الا بشغلات لما تتغير، مثلا تحديث جديد من اللعبة تغيرت ارتفاعات الموارد وهي الشغلات ممكن وقت اعيدها، بس غير عن هيك ما بحب اسوي هذا الشيء. فبطلب منكم كمان اذا غير الاسئله اللي عندكم بالكومنتات تحطوا لي كمان اي فكره لفيديو او اي شيء بدكم اشرح لكم عنه، ان شاء الله انا بحاول اسوي اللي بقدر عليه. وبس شباب، هلا صار فينا نوقف الفيديو ونقول لكم مع السلامه.